طبعا الجواز له أهداف كتير كلنا عارفينها، سكن ومودة ورحمة. بس في هدف معين كده كان له أهمية خاصة جدا في التراث الإسلامي الكلاسيكي. النهاردة بقى هنشوف إيه هو الهدف ده وليه كان مركزي للدرجة دي. طيب جميل. يبقى لما نيجي بقى نفكر في خطوة زي اختيار شريك الحياة، يا ترى التراث الإسلامي كان بيوجهنا لإيه؟ إيه كانت الأولويات؟ السؤال ده هو اللي هنحاول نلاقي إجابته سوا في الشرح ده. وخلونا نبدأ بأول وأهم مبدأ هنقابله، وهو إن الهدف الأساسي أو ممكن نقول المحوري للجواز من المنظور ده هو الإنجاب. الفكرة كلها كانت بتتمحور حوالين استمرار النسل البشري. والكلام ده على فكرة مش مجرد رأي عابر أو حاجة جانبية، لأ، ده كان رأي علماء كبار زي الإمام الغزالي اللي أكد إن أول فايدة للجواز هي الأطفال. يعني الهدف كان واضح وصريح: الحفاظ على الجنس البشري نفسه واستمراريته على الأرض. طيب جميل. بس الكلام ده كله مصدره إيه؟ يعني العلماء جابوه منين؟ عشان نفهم أكتر لازم نرجع للأصل، للأحاديث النبوية المباشرة اللي اتكلمت في الموضوع ده. وفي قصة بتوضح الفكرة دي بقوة مش عادية. في حديث عن معقل من يسار بيحكي إن في راجل راح للنبي وسأله سؤال مباشر جدا: لقيت امرأة ذات حسب وجمال، يعني مكانتها عالية وجميلة، لكنها لا تلد، أتزوجها؟ شوف السؤال واضح إزاي؟ رد النبي كان كلمة واحدة: لا. الراجل ما اقتنعش، راح سأل تاني والإجابة كانت هي لا. ولما سأل المرة التالتة كانت نفس الإجابة الحاسمة: لا. 3 مرات رفض قاطع. طيب، وقبل ما ندخل على الحديث يمكن الأشهر في الموضوع ده مهم قوي نفهم مصطلحين أساسيين هيقابلونا. الأول هو الودود، ودي معناها المحبة اللي بتظهر المودة، والتاني هو الولود، ودي معناها الخصبة اللي بتقدر تنجب كتير. وهنا بقى بتكتمل الصورة. الحديث الشهير ده بيكمل القصة بتاعة الراجل اللي سأل 3 مرات. بعد ما النبي رفض 3 مرات قال له: تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم. الحديث ده بيربط بشكل مباشر واضح جدا بين تكوين الأسرة وزيادة عدد الأمة وفخر النبي بده قدام الأمم التانية. مش بس كده، في حديث تاني بيأكد على نفس المعنى بالظبط. بيقول: انكحوا أمهات الأولاد فإني أباهي بهم يوم القيامة. وده بيورينا قد إيه كان في تقدير خاص جدا للنساء اللي عندهم القدرة على الإنجاب أو اللي أثبتوا ده بالفعل. طيب دلوقتي بقى عندنا الأدلة دي من السنة. السؤال هو: العلماء المسلمين فسروا الأحاديث دي إزاي، وإزاي بنوا عليها إطار فقهي وأخلاقي واضح؟ خلينا نشوف. الإمام الشوكاني مثلا لخص الموضوع بمنتهى البساطة والوضوح. قال إن كل الأحاديث دي واللي زيها في المعنى بتأكد على حاجتين: مشروعية الجواز نفسه، ومشروعية إن العروسة تكون ولود، يعني قادرة على الإنجاب. الرسالة كانت مباشرة جدا وما فيهاش لف ودوران. وهنا بيجي العالم ابن حجر وبيضيف تفصيلة دقيقة ومهمة قوي. بيقول إن مجموع الأحاديث دي مع بعضها بيشجع على الجواز بشكل خاص للناس اللي عندها القدرة على الإنجاب، لأن ده هو اللي بيحقق المقصد الأساسي من الزواج من وجهة نظر دي. تمام. لحد هنا إحنا اتكلمنا في الأساس الديني والنظري. دلوقتي بقى خلينا ننتقل من النظرية للتطبيق. إزاي التوجيه ده كان بيترجم على أرض الواقع؟ وهنا طبعا بيظهر سؤال منطقي جدا. طيب لو واحدة عمرها ما اتجوزت قبل كده، يعني بكر، ازاي ممكن حد يعرف خصوبتها؟ العلماء الحقيقة حددوا طريقتين للموضوع ده. الطريقة الأولى سموها التجربة المعروفة، ودي بتنطبق على الأرملة أو المطلقة اللي بالفعل عندها أولاد من جواز سابق فخصوبتها معروفة. والطريقة التانية هي الظن المبني على دلائل، ودي بتكون للبكر اللي مفيش تجربة سابقة ليها. طيب إيه هي بقى الدلائل دي اللي بيبنوا عليها الظن؟ العلماء ومنهم الإمام الغزالي وضحوا إنها بتعتمد على شوية عوامل كده، زي مثلا صغر السن والصحة العامة الكويسة، وكمان خصوبة قرايبها الستات زي والدتها واخواتها. يعني بيبصوا على التاريخ العائلي. طيب، وهنا ممكن تظهر نقطة تسبب حيرة أو تبان كأنها تناقض للبعض. إزاي النصيحة بالجواز من المرأة الولود بتتفق مع أحاديث تانية بتشجع على الجواز من البكر؟ يعني الموضوع كالتالي: عندنا نصيحة نبوية بتشجع على الجواز من الأبكار، وفي نفس الوقت عندنا نصيحة قوية جدا بالجواز من الولود. للوهلة الأولى ممكن حد يحس إن في تعارض. إزاي نوفق بين الاتنين؟ لكن مرة تانية ابن حجر بيقدم حل واضح جدا للمسألة دي. هو بيقول ببساطة إن مفيش أي تعارض. ليه؟ لأن البكر يفترض فيها إنها ولود، ده الأصل. أما اللي سبق ليها الزواج فخصوبتها معروفة بالتجربة، ففي الحالتين الهدف واحد وهو الإنجاب. إذن نقدر نلخص الموضوع في مبدأ واحد موحد: الهدف هو اختيار شريكة قادرة على الإنجاب.
والمبدأ ده بيشمل الاتنين، سواء المرأة اللي قدرتها دي معروفة بالتجربة الفعلية أو البكر اللي يفترض فيها القدرة على الإنجاب. طيب، بعد ما استعرضنا المنظور الكلاسيكي ده بالتفصيل، بيفضل سؤال كبير ومهم جدا. في عالمنا المعاصر اللي قيمه وأفكاره عن الأسرة والإنجاب وحتى عن الهدف من الجواز نفسه اختلفت كتير، إزاي ممكن نتفاعل مع التعليم دي النهاردة؟ ده سؤال بيفتح مساحة كبيرة للتفكير في العلاقة بين الماضي والحاضر، وبين التراث والواقع اللي بنعيشه.